Salam les amis, مرحبا بكم في la vidéo اللي غادي نكملو فيها la suite ديال correction de l'examen. Alors, كنا وصلنا la question 10 قال لك soit la fonction d'utilité u égale كنا déjà خدمنا على هاد la fonction avec un revenu p de x, p de y قال لك le niveau de satisfaction maximum. Alors عقل معايا فاش كيقول لك le niveau de satisfaction maximum خاصك هذاك x و y اللي كنتي لقيتي l'équilibre غادي تمشي ديريكتومون غادي تعوضهم في لا فونكسيون دوتيليتي. اوكي نشوفوا كيفاش نجاوبوا على هاد لا كيسيون. لي زامي فاش يقول لك لا كيسيون شنو هي ليوتيليتي ماكسيموم ولا لو نيفو دو ساتيسفاكسيون ماكسيموم عرف باللي خاصك تجي لا فونكسيون دوتيليتي وتعوض فيها ديك اكس و ايغريك اللي كنتي لقيتي. الوغ حنا في لا كيسيون بريسيدونت كنا لقينا باللي اكس كتساوي ليا 60 sur 9 وكنا ديجا لقينا بلي x égale à y alors حتى y كتساوي 60 sur 9 ديريكتومون كنجي كنعوض في l'équation ديالي alors u égale 1 sur 4 60 pardon sur 9 au carré يعني غير كنعوض fois 60 sur 9 وكندير لي كالكول ديالي درنا لي كالكول ديالنا غادي نلقاوها هي 74,07 donc il y a la réponse D. Alors, عندنا la demande est très élastique au prix quand le bien, يعني la sensibilité ديال هاد le bien par rapport au changement de prix. فاش كيكون عندنا très élastique يعني عنده واحد la sensibilité اللي هي très élastique في le changement de prix. قال لك فاش كيكون هاد le bien vendu par un seul producteur. Non, حنا ما دويناش على le producteur ou le consommateur في l'élasticité. حنا عندنا la sensibilité par rapport au changement de prix. فاش كيتبدل ليا الثمن. قال لك فاش كيكون هاد لو بيان اي امبورتي. نو ما دويناش على لامبورطاسيون ولا على ليكسبورطاسيون. اوكي يكون من الصادرات يكون من الواردات ما دويناش على هادشي في l'élasticité. قال لك possède des substituts proches. Oui, les substitutions كنا دوينا عليهم في l'élasticité croisée. Donc la réponse oui. Et de première nécessité non. Les biens اللي عندهم واحد الأهمية كيكونوا non élastiques ما كتكونش عندهم واحد la sensibilité فاش كيكون عندنا تغير الثمن بحال les médicaments par exemple وكنسميهم des biens اللي ce sont des biens rigides. قال لك un TMST égale à 5. حنا كنعرفوا بلي TMST هو la productivité marginale du travail sur la productivité marginale du capital. الوغ باش ايكالا 5 يعني شنو كيعني ليا؟ كيعني ليا انني خاصني نابوندي واحد لي 5 اونيتي ديال الكابيتال باش نحصل على اونيتي سوبليمونتير ديال لو طرافاي. اولا مثلا فاش كنهضر على تي ام اس كيكون كيساوي ليا لوتيليتي مارجينال ديال اكس سور لوتيليتي مارجينال ديال ايغريك مثلا نقولوا ايكالا 2. الوغ هنا يعني خاصني نابوندوني 2 اونيتي ديال ايغريك باش نحصل على اونيتي سوبليمونتير ديال اكس. Donc, il y a la bonne réponse. Question 13, soit la fonction de production d'une entreprise qu'on a déjà خدمنا على هاد la fonction. لقينا لها TMS ديالها. Alors هنا عطيك L عطيك pardon P de L عطيك P de K وعطيك le coût total قال لك trouver les valeurs optimales يعني أنا خاصنا نلقاو K et L. اوكي نشوفوا كيفاش كنجاوبوا على هاد la question. Alors voilà la fonction ديالنا خاصنا نلقاو ك و ال حنا عارفين باللي تي ام اس تي في ليكيليبر كيساوي ليا دبليو سور ار اللي ديجا عاطينهم لينا 10 اي 6 ولقينا في واحد لا كيسيون ديال نفس هاد لا فونكسيون باللي تي ام اس تي هي 2 كا سور ال. الوغ هنا غادي تولي عندي باللي 2 كا sur L égale à 10 sur 6. Alors 2K égale à هنايا إلا اختزلنا غادي تبقى عندي هي 5 sur 3 L. Alors K égale 5 sur نجيبو 2 هنايا 6 L. Voilà. دابا غنمشيو l'équation ديال le coût total égale pardon égale WL plus RK اللي هي 10L plus 6K. Alors 10L
plus 6 ك غادي نعوضوها بهادي اللي لقينا هنا فوا 5 sur 6 L غنختزلو 6 مع 6 غتبقى لينا هي 10 L plus 5 L هي 15 L ديجا عطينا لو كو توتال هو 80 10 الوغ L كتساوي ليا نجيبو 15 هنايا هي 90 sur 15 الا حسبناها غادي نلقاوها هي 6 وبالنسبه لك غادي نجيو هنايا غادي نعوضو L بلا فالور اللي لقينا اللي هي 6 دونك غادي تولي عندي هي 5 sur 6 fois 6 غتبقى عندي هي 5 دونك ك هي 5 فوالا اوكي دونك لقينا L égale 6 K égale 5 Alors, soit la fonction de productivité d'une entreprise, قال لك هنايا عطيني l'équation de la fonction de coût total. حنا كنعرفوا بلي le coût total la fonction ديالو هي le coût fixe plus le coût variable. Alors هنا في les données ما عطينيش un coût fixe ولا un coût variable و ما عنديش حتى في la réponse alors aucune réponse هادوك كتمثل ليا la fonction ديال le coût total. La productivité moyenne d'un facteur mesure هادي راه c'est une définition. C'est une question de cours. قال لك la productivité par unité de facteur هي شحال نتج ليا شحال عندي ديال الانتاج بونيتي ديال وحده ديال الفاكتور سواء كان الكابيتال سواء كان لو travail. La production de la dernière unité non c'est marginal. Dérivé حتى هي كنهضروا على المارجينال. La production d'une unité supplémentaire حتى هي كنهضروا على la productivité marginale. C'est soit la fonction de production d'une entreprise pour quelle valeur de alpha et bêta les rendements d'échelle sont décroissants. Alors, je vois كيفاش كنجاوبوا على هاد la question. notre fonction alors هنا قال لك امتى le rendement d'échelle كيكون عندي décroissante حنا غادي نهضروا على واحد لو كا particulier فاش كتكون عندي لا فونكسيون كتكتب ليا على شكل a k alpha l bêta هنا كندير لا صوم ديال الفا اي بيتا دونك الا خرج ليا كيساوي واحد هنا كنقول بلي الغوندمون ديشيل كونستانت الا خرج ليا كبر من واحد هنا كنقول بلي الغوندمون ديشيل اي كرواسون الا خرج ليا صغر من واحد كنقول بلي الغوندمون ديشيل اي ديكرواسونت الوغ حنا كنقلبوا على ديكرواسونت خاصنا نمشيو ونديروا هذوك الحالات ونقلبوا على فين غادي يخرج لينا صغر من واحد الوغ في الاول عطاوني الفا كتساوي 0 وعطاوني بيتا كتساوي واحد الا جمعتهم غادي يعطيوني واحد الوغ كونستون حنا كنقلبوا على لي ديكرواسون عطاوني 0 2 0 5 الا جمعناهم غادي يعطيوني 0 7 الوغ هنا صغر من واحد سي ان روندمون ديشيل اللي هو ديكرواسون الوغ هذه هي الاجابه الصحيحه فاش غتكون عندي الفا 0 2 اي بيتا 0 5. La dernière question هي la fonction suivante u égale 1 sur 4 x carré y. Le taux marginal de substitution est égal. Alors هنا غادي نمشيو غادي نحسبوا TMS. غادي نحسب TMS ديالي. كنعرف بلي TMS هو l'utilité marginale ديال x sur l'utilité marginale ديال y. غنمشيو نحسب l'utilité marginale ديال x اللي هي la dérivation de l'utilité totale en fonction de x. إذا غادي نديريفي x غادي تهبط la puissance donc 1 sur 4 fois 2 x à la puissance 2 moins 1 اللي غادي تبقى 1 donc هي x fois y. اوكي هنا غادي تولي عندي 2 sur 4 اللي هي 1 sur 2 fois x y اللي هي xy sur 2. نمشيو l'utilité marginale ديال y اللي هي la dérivation de l'utilité totale en fonction de y. donc هنا غادي نجي غنديريفي y alors كاع داكشي اللي كيكون مضروب في y كيبقى بحالاش دابا حنا كنعرفوا بلي la dérivation ديال ax هي a ايوا نعتبروا بلي هادو سو سون دي كونستانت حيت هذه هي لا ديريفي بارسيال كنعتبروا بلي هادي لي فاريابل وهادو سو سون دي كونستانت دونك هادو لي كونستانت غادي يبقاو اللي هما هاد a اوكي وهادو غيمشيو دونك غتبقى لي هي 1 sur 4 x carré اللي هي x carré sur 4 دونك دابا غنجي غندير l'utilité marginale ديال x على l'utilité marginale ديال y x y sur 2 كلشي على
x carré sur 4 بشويه اللي ندير لي كالكول ديالي ندير x y sur 2 فوا المقلوب 4 sur x carré كنعرفوا بلي عدد قسمة عدد هو مضروب في المقلوب ديالو اوكي الوغ دابا غادي تمشي تختزلي واحد 2 مع 2 غتبقى لي هنا 2 هنا x غتمشي مع x تبقى هنا x دونك هنا غتمشي هاد x غتبقى y هنايا مشات 2 مع وحده غتبقى غير 2 اوكي وهنا مشات x مع وحده غتبقى غير x وحده دونك الريبونس فينال هي 2y sur x. دونك فوالا لي زامي سالينا لهاد ليكزامان فيه 17 كيسيون درناهم كاملين. الا كان شي واحد عنده شي تساؤل شي حاجه ما واضحاش شي كيسيون ما واضحاش يخلي لي كومونتير تحت لا فيديو انا غادي نجاوبو نشوف فين عنده المشكل. عندنا ان اوتر اكزامان الا بغيتو حتى هو نديرو لا كوريكسيون ديالو خليو لي دي كومونتير نديروها هاد لابريميدي ولا نديروها دوما في الصباح. خليو لي دي كومونتير الا بغيتو هذاك ليكزامبل حتى هو. دونك سي تو اي ميرسي وبارطاجيو او ماكسيموم مع لي زامي ديالكم ديروا لي زابوني وخليو دي كومونتير الا كنتو محتاجين شي حاجه.